تقريبا رابع او خامس فيديو نتكلم فيه عن الماتش. بس انا عندي وجهة نظر مختلفة. انا كنت قلت لك عن الناس الموجودة في السوشيال ميديا، عن رمز من رموز مشجعي النادي الاهلي، اسلام مهدي. ده من اكتر الناس اللي انا بحب اتفرج عليه وبحب اتابعه. وده فعلا اهلاوي اللي يستحق تقول عليه اهلاوي. اهلاوي بيتكلم زينا زيك زيه. اهلاوي مش بيتكلم بقى بالبيلد ابين بالتكتيك بالحتس باللي مش، لا. هو بيتكلم بكلام القهاوي. هو ده اسلام مهدي. فاسلام مهدي قال لك ان روح لعيبه النادي الاهلي كانت طول الماتش. انا عندي وجهه نظر مختلفه. انا كنت قلت لك ان روح لعيبه النادي الاهلي هي اللي هتكسبنا، روح الفانيلا الحمراء هي اللي هتكسبنا، وده كان مهم. فدوت ما كانش موجود غير في اخر 20 دقيقه، لما حسين الشحات نزل الدقيقه 70 بدا يظهر روح لعيبه النادي الاهلي. لعيبه النادي الاهلي لو كانت موجوده من اول الماتش ايوه كنت هتبقى مغلوب 1-0. بس كنت هتقدر تتعادل من بدري. اربع كور اللي انت قطعتهم من قدام ال 18 بتاعت نادي الزمالك اللي هو كان بيديها لك هديه، لو كان فعلا في روح الاهلي ومش كل اللعيب في النادي الاهلي زي تريزيجيه وبن شرقي ومحمد شريف وطاهر همه نفسه، همه انا عايز اخد اللقطه. تريزيجيه جاله 3 كور، لو رفع عنه في كوره قطم واحد والتاني لو رفع عنه بصاها جول. كوره تانية عند ال 18 جوه ال 18 رفع جول. لا هو انا هخش، انا مظبط دماغي، انا اللي هاخد اللقطه. فلو كانت ده ما كانتش موجوده واللاعيبه الاربع لعيبه دول كانوا بيفكروا في النادي الاهلي ومش مهم بقى مين اللي يعمل ومين اللي يجيب، الاهلي جاب الاول والثاني والثالث قبل الدقيقه 70 قبل ما حسين الشحات ينزل. فروح لعيبه النادي الاهلي وروح الفانيله الحمراء ما كانتش موجوده غير لما حسين الشحات نزل. حسين الشحات نازل قال لك بس انا عايز اثبت ان انا فعلا استحق العب. هو فعلا هو شايل قام جايش، عارف انت اسلام مدى الملك الشناوي شايل الاهلي على كتفه، هو ده بقى. نزل نزل تقريبا في الدقيقه 70 الدقيقه 78 الاهلي 2-1. شكرا. من ساعه لما نزل بدات تشوف بقى ايوه الاهلي كان مستحوذ قبل كده بس استحواذ سلبي. استحواذ مفيش اي فيه خطوره، مفيش في اي فرصه اقول لك ايوه ان هي فرصه حقيقيه. عادي. حسين شحاته لما نزل بدات بقى الخطوره فعلا. البساط اللي من العمق. محمد هاني عمال يلعب عرضات ملهاش اي 30 لازمه، وملهاش اي 30 لازمه. حسين الشحات دخل بقى باص اهو لمحمد شريف، قطم، باصها له جول. ساعتها دي بقى اقول لك روح الفانيله الحمراء، روح النادي الاهلي ظهرت من بعد الجون دوت. الجون اجا ضربه الجزاء بعد كده برضه حسين الشحات، اقول لك روح الفانيله الحمراء. انما قبل كده روح الفانيله الحمراء وروح النادي الاهلي والبلاس 90 ما كانتش موجوده. انا من وجهه نظري ده اللي انا شايفه، ده اللي كان بان في الماتش. تريزيجيه كان همه نفسه، بن شرقي همه نفسه مع انه ما عملش حاجه خطيره، بس برضه كان همه لا انا عايز امرقص، لا انا مش عارف ايه. محمد شريف، محمد طاهر، كل دول همهم اللقطه. واكترهم تريزيجيه. ايوه جاب جون وكسبني، بس اكترهم تريزيجيه كان همه ياخد اللقطه. كان كل كره في نص الملعب مش فاهم ما بيبصاش ليه. لا انا عايز اخش هلم واحد والتاني اعمل لقطه حلوه. ده اللي كان ظاهر قبل الدقيقه 70. بعد كده ولا من ساعه حسين شحات لما نزل اقول لك روح الاهلي بدات، وده اللي كسبنا. بس كده كان. وده شكرا. ده الملخص الماتش على السريع. دي وجهة نظري، ممكن تختلف معايا او تقول لي لا والله ده روح الاهلي اللي كانت موجوده من بدري وكنا ضاغطين عليهم مش عارف ايه، واستحواذ تقريبا 70%، بس كان كله استحواذ سلبي. فده وجهة نظري. لو انت شايف وجهة نظري غلط اكتب لي في التعليقات واعمل لي لايك، وسلام عليكم.